الرجولة منذ الطفولة. الموضوع ديالنا ديال اليوم اللي بغيت نتكلم فيه الصراحة اللي حسيت به بشي حاجة اللي هي غير منطقية، اللي هي مؤسفة بزاف. الموضوع ديال هذا الفيديو هذا هو الناس ديال جداد اللي خرجوا البارحة في اتجاه ديال الرشيدية مرورا على مدينة قلميمة. الموقف الاخوان راه ما تينحاصرش على ان الناس ديال جداد دازوا ومشاو للرشيدية، ولكن الموقف راه محرج بزاف. كيف يعقل ان الناس ديال جداد خرجوا باش انهم يناضلوا، خرجوا باش انهم يتظاهروا من اجل بعض الاشياء اللي هي في الاصل هي من حقهم، يعني من حقهم انها تكون بدون اي مظاهره او لا بدون اي نزاعات ولا اي خروج اللي هو غير معقول. الناس ديال جداد خرجوا البارح كيناضلوا على مجموعه ديال الاشياء اللي من ضمنهم انهم ما توصلوش بهذا الدعم هذا اللي داروا الصندوق ديال الدولة المغربية لأجل دعم الأسر اللي هما خدامين في القطاع الغير مهيكل، وأيضا خرجوا من أجل غلاء ديال الفواتير ديال الكهرباء والماء، أيضا أن هاد الفواتير هادو جاو بواحد الدفعة اللي هي كبيرة بزاف. الناس توصلوا يعني بثلاثة ديال الأوراق أو ثلاثة ديال الفواتير ديال الماء والكهرباء باش أنهم يخلصوا ويديوا الواجب ديال هاد الفواتير هادو. ولكن الإخوان راه حنا في واحد المرحلة اللي هي محرجة بزاف، يعني واحد المرحلة اللي من الضروري ديال أن بحال هاد المؤسسات أو هاد المكاتب هادو أنهم يتضامنوا مع الناس بواحد شوية، ولا انهم يتعاونوا معهم وما يخليوهمش يعني انهم يزيدوا لهم في الضغوطات ويخليهم يعيشوا في المعاناه ديال هذا الحجر او لا في هذا الوباء هذا. اذا الناس ديال جداد خرجوا البارح ودازوا على الناس ديال قلميمه، والناس ديال قلميمه ما داروش حتى شي رد فعل يعني من اجل هاد الاشياء هادو. والمخير في الناس ديال قلميمه راه جاتو 3-4 ديال الفواتير ديال الماء والكهرباء انه خصو يخلصها وضروري ما يخلصها، وما كاينش حتى شي واحد اللي يحرك ساكنه وحده، شعره وحده ما تحركاتش في الناس ديال مدينه قلميمه. هذا الشيء راه مؤسف بزاف. الناس ديال مدينه قلميمه ما فهمتش او لا ما عرفتش شنو اللي كاين في الداخل ديالهم، واش حجره ولا قلب ولا ما نعرف شنو كاين في الداخل ديالهم. ما يهضروش على حقهم، ما يتكلموش، بقاو ساكتين. واش ميتين ولا ما نعرف، اقسم بالله ما فهمنا والو. و على الاقل الناس ديال جداد دازو نساعدوهم بعدا بواحد الشيء اللي هو بسيط بزاف، نعطيوهم بعدا الماء نوكلوهم ونشربوهم ويمشيو ويكملوا المسيره ديالهم اللي ايضا المسيره ديالهم يعني واقفه على حقها وطريقها، يعني كيف ما تنقولوا الرجوله منذ الطفوله. المسيره ديالهم اللي كانت عبر يعني الممر ديال هذه المنطقه هذه اللي هو يعني في المسافه ديالو ما بين 80 كيلومتر مشيا على الاقدام، يعني راه ما سهلاش بزاف. يعني الناس غاديين على رجليهم، العيالات، الرجال، ومشاو للولايه ديال الرشيديه باش انهم يمددوا بهاد الواقعه هذه ويطالبوا بالحق ديالهم. بعكس ما كنشوفوا الدول الاخرين مثل امريكا، اللي الحدث اللي مؤخرا وقع ما بعيدش بزاف ديال الوفاه ديال هذا الرجل هذا اللي هو جورج فلويد، اللي رجل واحد الاخوان توفى. وكيفاش تعاملت الولايات المتحده مع هذا الامر هذا، يعني تقلبت راسا على عقب. وايضا خرجت يعني فرنسا بواحد التصريح اللي في الحقيقه بغيت نشاركه معكم، ديال وزير الخارجيه ديال فرنسا، اللي هو تيقول انه من خلال اي شرطي يعني كيلبس او لا يرتدي اللباس الرسمي ديال الشرطه، انه ما من حقوش انه يتجاوز هذا اللباس هذا. وفي الحقيقه الاخوان يعني نرجعوا للموضوع ديالنا، الناس ديال جداد خرجوا وقفوا داروا واحد الوقفه امام يعني الجماعه ديال مدينه قلميمه، وتكلموا واحد شويه، نض واحد الدردشه، واحد النوع ديال الدردشه ما بين الناس اللي هما ديال الجماعه
وما بين هاد المتظاهرين هادو. في الحقيقه ما عرفناش كيفاش ولا شنو خرج فيه هاد الدردشه هادي، ولكن على حسب ما شفنا في هذا المقطع هذا ان الناس كينددوا يعني بالفاتوره اللي غاليين، وايضا بعدم التوصل بهذا الدعم هذا اللي خرج يعني من الدوله المغربيه. كان هذا واحد الاتجاه ديالهم لانهم بغاو يطالبوا يعني بزاف ديال الاشياء اللي كاين فيهم ضرر للانسان الاخوان، اللي الناس في الحقيقه الناس ديال مدينه قلميمه ما حركوا حتى شي ساكنه. ولكن هذا الشيء هذا راه سي لوجيك، يعني هذا الشيء منطقي وطبيعي جدا، لان الناس ديال قلميمه متفرقين بواحد الشكل اللي هو كبير بزاف. يعني اي منطقه مشيتي ليها هادو كيتسموا ايت، وهذا هو السبب الرئيسي علاش الناس ديال مدينه قلميمه تخلق فيهم واحد النوع ديال الرعب، وتزرع فيهم واحد النوع ديال الحب الذات، وكل واحد كيطرف للجهه ديالو، وكل واحد يقول مادام ان الجهه ديالي ما تقاشتش اذا ما عنديش حتى شي ضرر باش انني ندد او لا نطالب بحقوق ديال الناس الاخرين. هذا الشيء هذا الاخوان راه ماشي معقول، راه ما غاديش يطول بزاف. يعني خاصنا اننا نديروا يد في يد، نكونوا واحد اليونيت، نكونوا واحد الوحده باش اننا نطالبوا بالحقوق ديالنا. وراه الحقوق ديالنا راه حتى واحد ما عنده الحق انهم يحيد لنا الحقوق ديالنا. راه الحاجه اللي من حقك انت او لا انت، الحاجه اللي من حقك انك يعني توصل بها او لا تمتع بها، راها من حقك، وراه حتى شي واحد ما عنده الحق يحيدها لك. يعني هذا الفيديو هذا هو عباره عن توعيه او لا تحسيس بهذا الشأن ديال انه الناس ديال مدينه قلميمه ما فهمناش واش هما جسد بدون روح. يعني بهذا المصطلح هذا جسد بدون روح، ما كاينش حتى داك النوع ديال الضمير ديال الانسانيه باش اننا نكونوا يعني وحده ونوضوا يعني كرجل واحد ونوقفوا من اجل الحقوق ديالنا ونطلبوا بالحقوق ديالنا. عكس ما يعني كنشوفوا الجهات الاخرين انهم تلمس فيهم حاجه واحده وتينوضوا، حاجه واحده الا تلمست فيهم كلهم تينوضوا. علاش؟ لانه يعني الجسم ديال الانسان الا مشيت مثلا انني تقست في واحد البلاصه، راه الجسم ديالي كامل تيحس بهذا العطب هذا. دونك هذا هو يعني الخير مثال اللي خاص الناس ديال مدينه قلميمه انهم يكونوا على هذه الحاله هذه. وراه هذا الشيء الاخوان يعني راه ماشي من الضروره انا نقولوه، يعني خاصنا نكونوا عارفين بهذا الشيء يعني قبل كاع ما نوصلوا حنا لهذا الموقف اننا نددوا او لا نديروا واحد الفيديو اللي هو توعوي بهذا الشيء هذا. يعني هذا الشيء خص يكون في الفطره ديال الانسان. ولكن الحاجه اللي في الحقيقه اللي هي بغيت نتكلم عليها ايضا هي ان الناس ديال مدينه قلميمه راهم واخا تنقولوا راه ما متحدينش، ولكن راه ممكن يتحدوا. شكون هي هذه الحاجه هذه اللي ممكن يتحدوا فيها الناس ديال مدينه قلميمه؟ ممكن يتحدوا الناس ديال مدينه قلميمه في الحظيه والتبرقيق، ويبيع هذا وهذا يبيع هذا، والنص حاضي النص وشي حاضي شي، باش يبقاو الناس في هذه القوقعه هذه، ويبقاو الناس في هذه الكره هذه ما يخرجوش انهم يشوفوا النور ديال الله عز وجل، ويبقاو داخل هذه القوقعه هذه ويعيشوا في واحد الحياه اللي هي كبيسه بزاف، ويعيشوا في واحد الحياه اللي هي مقوقعه وما فيهاش حتى شي اكسجين، انهم يشموا شي ديال الاكسجين ويخرجوا على برا ويحسوا بهذا العالم كيفاش داير. ولكن هذا الشيء راه مؤسف بزاف، اقسم بالله الا الحرقه ديال هذا الشيء هذا هي اللي كتخلينا اننا نتكلموا في هذا الموضوع هذا ولا نتكلموا في هذه الاشياء هذه. دونك الاخوان كنتمنى الا كنت انت او انت واحد من ابناء مدينه قلميمه، وضع هذه الرساله هذه، ديرها في قلبك، حطها في قلبك، وحاول ما امكن انك تراجع هذه الرساله هذه اللي دائما راه الناس اللي باغيين الخير لهذه المدينه هذه راه تيهضروا في هذا الموضوع هذا. اذا حط هذه الفكره في قلبك، ديرها في راسك ودورها مزيان، واش انت فعلا
ابن مدينة قلميمة وما قادش أنك دافع على حقك. إذا دور هذه الفكرة في راسك، وكنتمنى إلا عجبك هذا الفيديو هذا شاركه مع خوك ولا أختك ولا الصديق ديالك، وما تنساش أنك دير جيم. الله يعاونك.